سنة 1932 وبعد النجاح الساحق لفيلم أولاد الذوات بيلاقي محمد كريم نفسه بيواجه شبح الإفلاس من مخرج شاب مرموق يعتبر رقم واحد على الساحة، إلا إنه ما كانش عنده مصدر رزق تاني غير الفن، ولأنه ما كانش من النوع اللي بيجري ويلهث وراء الفلوس كان بيفوت فرص كتير متاحة ممكن يجني منها فلوس كتير. وفضل فترة طويلة هو ومراته عايشين بس على وجبات العدس عشان يقدروا يكملوا حياتهم بشكل طبيعي، لحد ما عرف جريدة ان يوسف وهبي بيستعد انه يحول مسرحية اولاد الفقراء لفيلم سينما. وكان اول واحد طبعا كلمه يوسف وهبي هو محمد كريم عشان يستعد انه يحول النص المسرحي لسيناريو سينمائي. محمد كريم كان متحمس جدا وقتها، ولقى ان في بعض العناصر في القصة دي هتبقى جذابة بصريا واول مرة تتقدم، زي انه هيقدم لاول مرة فكرة الزار. لكن على عكس المتوقع تماما لمحمد كريم بيلاقي ان يوسف وهبي فقد نبرة الحماس اللي كانت موجودة في صوته في الفيلمين اللي فاتوا، واول حاجة قالها له: يا محمد الداخلية هترفض تصوير النوع ده من المشاهد، مش عايزين مشاكل. لكن محمد كريم حاول يقنعه بكل الطرق وقال له: طب ما احنا بنصور مشاهد قتل من غير ما نجيب دم او جثث او نظهر اي مظاهر من العنف. لكن يوسف وهبي كان مصر على رأيه عشان يلاقي محمد كريم نفسه قدام اختيارين: اما انه يواكب الموجة عشان يلاقي دخل، او انه يرفض لانه مش لاقي نفسه في الورق اللي هيتقدم المره دي. وبالفعل بيعتذر عن الفيلم وبيفضل فتره طويله منتظر عمل جديد يكون ملهم بالنسبه له، لحد ما بيجيله تليفون من صديقه توفيق المردنلي وطلب منه انه يقابله على وجه السرعه وبشكل سري. فكريم راح قابله وهو عنده فضول شديد يعرف ايه سر الاصرار على التكتم الشديد على المقابله وعلى التفاصيل اللي هتتقال فيها، عشان توفيق اول ما يقابله يهمس في ودنه ويقول له: محمد عبد الوهاب عايزك تخرج له اول فيلم ليه. بيفرح محمد كريم جدا لانه كان متحمس اصلا للفكره دي من سنتين بعد فيلم زينب، لما قابل محمد عبد الوهاب في الزقازيق في حفله كان عاملها المحامي الكبير فكري اباظه وقتها عشان يتعرف عليه بشكل شخصي ويدور ما بينهم حوار طويل عن اهميه السينما وعن محاولات محمد كريم لاقناع محمد عبد الوهاب انه يمثل في السينما. لكن عبد الوهاب وقتها كان متخوف من فكره فشله في السينما وان ده ياثر عليه وعلى نجاحه الكبير، لانه كان نجم الغناء الاول في مصر وعارض فكره انه يمثل بشكل تلقائي وعفوي. لكن محمد كريم شرح له ان الاغنيه اللي انت بتغنيها في حفله بيحضرها 100 او 200 فرد، لو غنيت نفس الاغنيه في فيلم، الفيلم ده هيعيش لسنين طويله وهيشوفه الاف من الناس. الكلام وقتها بدا يدخل دماغ محمد عبد الوهاب، لكن ما خدش فيه اي خطوه لمده سنتين. فمحمد كريم كان منتظر الفرصه دي من فتره طويله، المخرج الشاب الواعد مع نجم الغناء الاول في مصر، مشروع يحلم بيه اي صانع سينما في الوقت ده. وبيتفق محمد كريم مع محمد عبد الوهاب على اللقاء في بيته، وبعد اكتر من تأجيل بيروح محمد عبد الوهاب يقابل محمد كريم عشان يتفقوا على التفاصيل المبدئية. فبيلاحظ محمد كريم ان شخصية محمد عبد الوهاب صعبة جدا، وفي نفس الوقت هو شخص موسوس بالنظافة وحاجات كتير جدا، حاجات ممكن تهدد اي نجم سينما انه يعرف يتعامل في اللوكيشن، وخصوصا ان الوقت ده ما كانش فيه سبل رفاهية كبيرة بتتوفر للممثلين. فكان رأي مرات محمد كريم في الوقت ده انه يرفض الشغل مع الراجل ده باي طريقه، لكن محمد كريم كان مصر انه يشتغل مع محمد عبد الوهاب. وبرغم التحديات الكتير اللي قابلتهم عشان بس يمضوا العقد، الا ان كريم كان بيتغاضى عن معظم الامور اللي ما بتعجبوش عشان المشروع يكمل. ولما مضى العقد لقى ان اجره في الفيلم 450 جنيه، وده وقتها على اجر مخرج ناجح زيه اجر ضئيل، لكن هو مضى على امل ان مشروعه مع محمد عبد الوهاب يكون نقله اكبر في كاريره وفي مستقبله الفني. الا ان الغريب ان محمد كريم مضى على عقد الفيلم ومفيش اصلا لا روايه تتنفذ او فكره عامه حتى ممكن يشتغلوا عليها. وخلال بحثهم عن روايه تصلح لمحمد عبد الوهاب اقترح محمد كريم اسم من اتنين: اما ان يكون الفيلم الورده البيضاء او الورده الحمراء. فمحمد عبد الوهاب اختار اسم الورده البيضاء، وبعد فتره طويله من البحث عن قصه او فكره تصلح لفيلم غنائي يناسب محمد عبد الوهاب ما وصلوش لاي حاجه، فقرروا ان هم بنفسهم اللي هيكتبوا القصه دي بمساعده اصدقائهم، واللي كانوا سليمان نجيب وتوفيق المردنلي ومحمد عبد الوهاب نفسه وبعض الاصدقاء اللي كانوا بيحكوا لهم الفيلم في الجلسات العامه. والجلسات دي هتسبب لهم مشاكل كتير جدا قبل حتى ما الفيلم يتنفذ، ان ناس كتير ادعت ان هم اللي كاتبين قصه الفيلم، وحتى انهم رفعوا قواضي على محمد كريم وعلى محمد عبد الوهاب نفسه عشان ينسبوا لنفسهم الفكره. لكن محمد كريم ومحمد عبد الوهاب الاتنين بينفوا ان ده حصل اصلا. فمحمد كريم كلم احمد رامي
عشان يكتب له اغاني الفيلم. لكن احمد رامي اول ما سمع منه قال له انت عارف ان الشعر ما بيطلعش مني بالطلب. فمحمد كريم حاول معاه كتير، لكن احمد رامي اخر ما زهق قال له انا في حاله نفسيه صعبه جدا وما عنديش مزاج انك اكتب. لكن مع الاصرار الكبير جدا لمحمد كريم، احمد رامي بدا يساله، قال له البطل بتاعك ده راجل حزين؟ قال له جدا. قال له طب ما بيقدرش يوصل لحبيبته في الاخر؟ قال له طبعا. قال له طب بيشتغل ايه؟ قال له فنان وموسيقار. احمد رامي بدا الفضول يجيبه، فقال له طب احكي لي كده اي حاجه من الفيلم بتاعك. قال له البطل بيخش بيت فبتقع عينه على بنت جميله نازله من على السلم، وبمجرد ما بتنزل العقد من رقبتها بيقع وحباته بتتبعتر في كل حته، فالبطل بينزل يلمهم واخر قطعه من العقد بتتدحرج عند نبته شجره الورد الابيض، فبياخدها وبيديها للبنت، فالبنت بتقطف ورده بيضه وبتديها له. احمد رامي بمنتهى العفويه قال له دي ورده الحب الصافي. ولسه محمد كريم بيكمل له، قال له لا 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 لا, لا ما تكملش، خلاص كفايه كفايه، مش عايز اسمع اكتر من كده، وقفل معاه بسرعه وجري يكتب اغنيه ورده الحب الصافي. يا وردة الحب الصافي، تسلم ايدين اللي سقاكي. عشان تكون أول أغنية من ال8 أغاني اللي هيتعرضوا في الفيلم. لكن محمد كريم كان عنده تخوف من نوع تاني قبل ما يبدأ تحضير الفيلم مع محمد عبد الوهاب، وهو إن معظم المطربين في الوقت ده، وعلى حد تعبير محمد كريم نفسه، إنهم كانوا بيقلبوا سحنتهم وهم بيغنوا وعضلات وشهم بتتقلص وبيفتحوا بقهم بشكل كبير ومنفر، يعني بالمعنى الدارج دلوقتي بيأفوروا. ولأنه ما كانش مركز بالتحديد في النقطة دي وهو بيتفرج عليه في المرة الوحيدة اللي شافه بيغني فيها في الحفلة اللي حضرها في الزقازيق في فيلة فكري أباظة، كان مصمم انه يحضر له حفلة تاني عشان يشوف هل المشكلة دي موجودة ولا لا. وبالفعل راح حضر له حفلة في مسرح حديقة الأزبكية، وكان قاعد في الصف الأمامي جنب واحد من أشهر المقاولين في الفترة دي اسمه محمد عبد الفتاح، وكان الراجل ده معروف عنه انه ما بيفوتش حفلة لمحمد عبد الوهاب في أي مكان. وبدأ محمد كريم يراقب انفعالات محمد عبد الوهاب ويشوفه بيغني ازاي ورياكشنات وشه، ويشوف رد فعل الناس اللي قاعدين حواليه عليه، لحد ما اطمن ان محمد عبد الوهاب مش من النوع اللي بيبالغ في اظهار تعبيرات وشه واظهار ردود افعال مبالغ فيها. ومن هنا نبدا مرحله المشاكل اللي واجهت الفيلم قبل تصويره. واحده من اكبر واهم المشاكل دي ان ما كانش فيه بطله مناسبه تقف قدام محمد عبد الوهاب، وعشان المشكله زادت جدا عن حدها اتدخلت الصحافه وبدات تدور معاهم على بطله تصلح لمشاركه محمد عبد الوهاب اول بطوله ليه. وبعد مرحله طويله من البحث والتدوير قدروا يوصلوا لنجلاء عبده، لكن من سوء حظها بعد ما نجلاء صورت بعض المشاهد الخارجيه اصيبت بالتيفود، وفي الوقت ده علاج التيفود كان بيقعد من 3 شهور ل5 شهور، وطبعا كان مستحيل انهم يستنوا الوقت ده كله، فاضطروا ان هم يخبوا عليها ان هم هيدوروا على بطله تانية عشان البنت ما تتحطمش، وخصوصا انها كانت موهوبه وعندها طموح شديد جدا انها تكون بطله سينمائيه. لكن برضه فكره التدوير ما كانتش سهله خالص، وخدوا فتره طويله في البحث والتدوير مرة تانية، لحد ما دولة أبيض اتصلت بمحمد كريم وقالت له إن في واحد اسمه شلحط، وأيوة أنت سمعت صح اسمه شلحط، عرفها بأنسة اسمها سميرة خلوصي تقدر تحل محل نجلاء. فمحمد كريم راح قابلها على طول، ولقى إن سميرة كان عمرها وقتها أصغر من 16 سنة، وبعد ما عمل لها تجارب أداء لقاها موهوبة وتصلح فعلا للدور. لكن برضه كان في مشاكل لأنها كانت في الوقت ده قاصر، وهي من أم فرنسية وأب مصري، والاتنين متطلقين وبينهم مشاكل، فكان عندهم مشكلة هل موافقة الأم لوحدها تنفع ولا لا، وخصوصا ان ابو سميرة كان راجل سياسي معروف في الوقت ده، فكان المتوقع ان هو هيرفض ان بنته تمثل. لكن لما راحوا قعدوا معاه اتفاجئوا ان الراجل مرحب ووافق وما اعترضش على الموضوع، وبالفعل اتفقوا مع سميرة وامها على الاجر وثمن الملابس وكل حاجه، وشددوا على امها في الوقت ده ان ملابس سميرة في الفيلم لازم تكون من البافتة ويبان ان هي ملابس راقيه وغاليه، لانها بتلعب دور بنت ارستقراطيه ثريه جدا في الفيلم. لكن اول ما شافوها في البروفات جالهم حاله ذهول، لانها كانت لابسه ملابس رخيصه جدا ووحشه جدا. ولما دوروا في الموضوع لقوا ان امها خدت الفلوس واشترت لنفسها فساتين وراحت جابت لابنها هدوم، وافتكرت سميره ببلوزه لونها احمر، فاضطروا انهم يجيبوا لها هدوم تاني على حسابهم تكون ملابس فاخره تصلح للدور. ومحمد كريم حتى بيحكي وبيقول ان من بعد الموقف ده بدا يركز ويهتم ان هو اللي يختار ملابس
الممثلات في افلامه بنفسه تجنبا للوقوع في نفس المشكله دي مره تانية. وبعدها ندخل في المشكله الاكبر اللي واجهت الفيلم في الوقت ده وعطلت تصويره وقت طويل جدا، والمشكله دي كانت موقفه مصر على رجليها حرفيا. محمد كريم راح يعمل تيست ميك اب وبروف التصوير لعبد الوهاب في فيلته، لكن وهو بيصور عبد الوهاب لاحظ ان عنده مشكله تانية، سوالف عبد الوهاب. ايوه سوالف عبد الوهاب. الدور اللي كان بيلعبه محمد عبد الوهاب في الفيلم موظف حكومي، وقتها الموظف الحكومي ما ينفعش كان يسيب سوالفه بالشكل ده، فكان لازم يحلق سوالفه. لكن محمد عبد الوهاب ما تقبلش الموضوع اصلا، والموضوع تطور بينهم لخلاف دام لاسابيع، وفي ناس بتقول انه عدى شهور كمان. محمد كريم مصمم ان عبد الوهاب يحلق سوالفه، وعبد الوهاب مصمم انه مستحيل يحلقها. وكان وجهة نظر محمد عبد الوهاب في الوقت ده ان محمد عبد الوهاب مشهور بالسوالف، وقال لكريم لو انا حلقت سوالفي هبقى مين؟ الناس مش تعرفني، مش هبقى محمد عبد الوهاب اصلا. فمحمد كريم بدأ يشرح له ان دورك في الفيلم موظف حكومي، الناس هتتفرج على موظف حكومي مش هتتفرج على محمد عبد الوهاب. لكن برضه ما كانش مقتنع لحد ما قعدوا فترة طويلة في شد وجذب، وبعد مجهود طويل وحلول وسط اتفقوا انه يقصر السوالف ما يحلقهاش كلها. وكان من اشهر واطرف المواقف اللي حصلت في الموقف ده لما جابوا الحلاق عشان يقصر سوالف عبد الوهاب. الراجل ما كانش مقتنع وما كانش مصدق انه ممكن يعمل جريمة زي دي، هيقصر سوالف عبد الوهاب. لكنهم اقنعوه وخلاص مسك الموس وداخل هيقصر السوالف اهو. واول ما قرب الموس من عبد الوهاب ايده اترعشت ورمى الموس وقعد يصوت ويقول لهم لا يا استاذ حرام، ما اقدرش، انا ما اتحملش مسؤوليه قصها، حرام يا ناس. وبعد ما قعدوا يتحايلوا عليه فتره طويله الراجل بدا يقصر السوالف وهو عمال يتمتم ويعيط ويقول لهم حرام يا ناس، حرام عليكم. ومحمد كريم واقف وراه يقول له قص يا راجل، قص قص قص، لحد ما قصروا السوالف بشكل كبير الحمد لله. ينتهي الموضوع عند كده؟ لا طبعا، الموضوع بدا من هنا. بدات الاحتجاجات تنهال عليهم من كل اتجاه، الناس مش مصدقه ومش مقتنعه ان محمد عبد الوهاب قصر سوالفه. سوالف عبد الوهاب للي مش فاهم الموقف اللي احنا فيه دلوقتي كانت الترند وقتها، اي حد عايز يبقى روش، اي حد عايز يبقى جان لازم كان يقلد عبد الوهاب في السوالف دي. ولان سوالف عبد الوهاب تشبه شويه شنب النجعاوي واللي حصل في فيلم 30 يوم في السجن، فالصحف ما وقفتش تتفرج على اللي بيحصل بصمت، ودخلت واحده من المجلات الفنيه وقتها بمنشط سخن جدا بعنوان السوالف رحمها الله. وكان في الخبر مكتوب السوالف التي انتقلت إلى رحمة الله بعد عملية من عمليات الختان التي أقدم عليها حلاق من حلاقي العاصمة تحت إشراف المخرج محمد كريم، هي سوالف المطرب الشاب محمد عبد الوهاب. لكن محمد كريم نفسه بيقول إن السوالف دي أو الزوائد الشعرية دي كانت بتستفزه جدا ومش فاهم هي ليه بتتعمل أصلا، فكان مصمم في كل الأحوال إنها تتقص. وكان محمد عبد الوهاب أول ما يلاقي اعتراض من الجمهور أو حد يقول له أنت ليه عملت كده ويبقى متضايق جدا، يبص لمحمد كريم ويقول له شفت يا كريم عملت فيا ايه؟ شفت الناس مش قادره تصدق ازاي انك قصيت سوالف عبد الوهاب. فكان حدث ضخم جدا، فعلا كان حدث ضخم. يعني النهارده واحنا بنتكلم عنه احنا ممكن ناخده بسخريه وان هو حاجه عبيطه وتافهه، فكان ده الترند في وقتها. قصه فيلم الورده البيضاء، جلال شاب بسيط بيشتغل سكرتير عند عيله غنيه جدا، بيقع في حب رجاء بنت الباشا وهي كمان مع الوقت بتقع في حبه، لكن الباشا اول ما بيعرف بيطرده فورا وبيفرقهم عن بعض. جلال بيبدأ يرجع من الصفر تاني وبيلاقي نفسه في الشارع، فبيقرر يبدأ من جديد، لكن المرة دي بيستغل موهبته الحقيقية اللي هي الغنى، وبيقدر بعد معافرة طويلة انه يشق طريقه في عالم النجاح والشهرة. لكن ما بينساش حب الرجاء مهما عدى عليه من وقت، الا ان الباشا بيجبر رجاء انها تتجوز راجل تاني عشان يفرق بينهم للأبد. وبرغم الفراق وبرغم كل اللي بيحصل ما بينهم، جلال بيفضل محتفظ بالوردة البيضاء اللي اديتها له رجاء في يوم من الايام عشان تكون رمز لحبه ليها. الفيلم اتصور معظمه في باريس ما عدا المشاهد الخارجيه اللي بداوا بيها بالفعل التصوير في عزبه مصطفى فوده في السنبلاوين. اول يوم تصوير كان المفروض ان هم هيصوروا مشهد عند شجره كبيره، وتقسموا لفرق. محمد عبد الوهاب في عربيته وترولي راكب فيه المصور السينمائي بريمافيرا والمصور الفوتوغرافي حلمي سليمان وبعض المساعدين، وفي الترولي الثاني راكب محمد كريم والمساعدين بتوعه. وكانت سميره خلوصي في الوقت ده لابسه فستان حرير ابيض فاخر وعماله تجري زي طفله فرحانه باللي بيحصل وباجواء التصوير وعايزه تركب على الترولي معاهم. لكن محمد كريم رفض عشان ما تبوظش الفستان بتاعها، وطلب منها انها تروح تركب مع محمد عبد الوهاب في عربيته ويسبقوهم على الشجره اللي هيصوروا عندها. وكان كل ترولي من اللي راكبين عليهم دول بتجروا بغله، وهم ماشيين في الطريق واحده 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 البغله اللي بتجر الترولي الاول اتكعبلت وقلبته
عربيتهم وكلهم وقعوا في الترعه، المصور بالكاميرا بالمساعدين بكله. فطبعا القافله وقفت ونزلوا بسرعه يلحقوهم. بريمافيرا خرج بالكاميرا بسرعه وباقي الناس بداوا يطلعوا بسرعه من الترعه. فمحمد كريم واقف بيبص عليهم وبيحاول يساعد وعمال يراقب، بيحاول يلاقي سميره خلوصي وسطهم مش لاقيها، فاتفزع وقعد يصوت ونط بسرعه في الترعه بهدومه وهو عمال يصرخ باسمها عشان يلاقيها. لما لقاها ما طلعتش بعد دقايق، ولما خرج راسه من الميه وبص على الناس اللي واقفين باصين له بذهول مش فاهمين هو بيعمل ايه، فقالوا له انت بتعمل ايه؟ سميره ركبت مع عبد الوهاب، انت مش قلت لها امشي؟ بس هي كانت حادثه غريبه. وعبد الوهاب وقتها اتشائم وقال لمحمد كريم انا اتشائمت من الفيلم وواضح كده انه مش هيكمل. وللي ما يعرفش، محمد عبد الوهاب عموما شخص موسوس جدا، وهو نفسه بيقول ان الوسوسه دي حصلت له بسبب قربه الشديد من احمد شوقي اللي كان موسوس اكتر منه بمراحل. وقدر كريم انه يخفف من توتر عبد الوهاب ويصوروا بالفعل كل المشاهد الخارجيه في العزبه، واتبقى قدامهم تصوير باقي المشاهد في فرنسا. محمد كريم خد بريمافيرا وفي اول يوليو سنه 1933 سافروا فرنسا عشان يكملوا مهمه تصوير اول فيلم سينمائي غنائي بالمعنى الحرفي، لان كان في السنه اللي قبلها سنه 1932 اتعرض فيلم انشوده الفؤاد بطوله جورج ابيض ونادره امين وزكريا احمد، وده كانت التجربة الأولى لفيلم غنائي لكنها ما كانتش مكتملة بالشكل المطلوب. المرة دي محمد كريم اتعلم من أخطائه في فيلم أولاد الذوات وكل المشاكل اللي حصلت له في فرنسا، وقدر إنه يحضر ليها قبل ما يروح عشان ما يعطلش تاني. وبالفعل أول ما راحوا كان التصوير في استوديوهات توبس اللي في فرنسا مش في ألمانيا، لأن شركة توبس في الوقت ده كانت عاملة شراكة مع أكتر من استوديو في فرنسا. وكان في الوقت ده أحمد رامي ما كتبش كل أغاني الفيلم، فكان كل ما يخلص أغنية يبعتها بالبريد الجوي لباريس، وكان عبد الوهاب بيلحن الأغنية في ليلة واحدة بس. وبدأ تصوير أول لقطة من فيلم الوردة البيضاء في باريس يوم 17 يوليو 1933، وكان اليوم ماشي مظبوط. لكن المشكلة الكبيرة كانت في سميرة خلوصي، بنت صغيرة مش فاهمة المسؤولية اللي عليها ولا الموقف اللي هي فيه وكم الفلوس اللي الناس دي بتدفعها. فكان أول لقطة المفروض تصورها هناك لقطة فيها بكاء وحزن ودراما، وبعد ما عدوها وعملوا لها بروفات وهي بتصور كل ما تيجي تعيط تضحك، كل ما تيجي تتكلم تبتسم. فعادوا مرة واثنين وثلاثة بس مفيش فايدة، فاضطر محمد كريم انه يجيب سليمان نجيب وزكي رستم عشان يشتركوا هما الثلاثة في حملة سباب وشتيمة في سميرة خلوصي عشان تتفاجئ وتتخض وتبدأ تعيط ومش فاهمة هما ليه بيعملوا معاها كده، وازاي الناس الطيبين الجمال اللطاف اللي بيهزروا معاها طول الوقت يتقلبوا الوحوش زي ما هي شايفاهم دلوقتي. والكل اصدقائي المخرجين ما تعملوش كده، ده غلط. وبدأوا يصوروا اللقطة مرة تانية بعد ما انهارت بالفعل مش تمثيل، وخد محمد كريم كل اللقطات اللي هو محتاجها، وقفوا تصوير وصلحوها وفهمها ان اللي حصل ده كان لمجرد بس ان هو يدخلها في مود التمثيل. ومن ضمن المواقف الطريفة اللي حصلت اثناء التصوير ان محمد عبد الوهاب كان عنده لقطة في المكتب بتاعه وهو بيتحرك من اليمين للشمال ومن الشمال لليمين وهو متوتر ومرتبك، وفجأة وقف وحط ايده على عينه وقال لهم انا ما اشتغلش. محمد كريم ما فهمش ووقف التصوير وقال له في ايه يا استاذ عبد الوهاب؟ قال له البدله شاطت يا استاذ كريم، شامم ريحتها؟ شاطت خلاص، انحرقت، فما بالك وشي وعينيا. طبعا اللي مش فاهم، زمان معدات الاضاءه كانت ضخمه جدا ممكن تعمي فعلا، وكانت قريبه من الممثل فكان بيتعرض لدرجه حراره شديده جدا. فبعد شويه جدال حلوين محمد كريم اقنعه انه هيقصر اللقطات وهيغير الزوايا عشان ما يخليش اللمبه دي مركزه عليه بالشكل ده. طبعا بعد اللي شافه محمد كريم من معاناه اثناء تصوير محمد عبد الوهاب، وخصوصا الاوقات اللي بيكون متسلط عليه اضاءه عاليه جدا، كانت معيشاه فيلم رعب في اللحظه اللي هيبدا تصوير اغاني الفيلم فيها. وده لان زمان ما كانش فيه فكره البلاي باك ان المطرب يقف يحرك شفايفه والاغنيه شغاله حواليه، كان لازم يغني الاغنيه بشكل طبيعي اثناء تصوير المشهد. اول اغنيه اتسجلت كانت اغنيه يا ورده الحب الصافي. محمد كريم حط العازفين في غرفه قريبه من البلاتو فبقى صوتهم يوصل لمحمد عبد الوهاب بشكل واطي جدا، وصوت محمد عبد الوهاب بيوصل لهم واطي جدا. الموضوع ده عمل مشكله كبيره لمحمد عبد الوهاب اللي كان حاسس ان في حاجه غايبه وان الانسجام والتناغم بين الموسيقى وبين غناه مفقود، لكن ما كانش فيه اي حل بديل. وبعد ما الاغنيه اتسجلت بالفعل محمد عبد الوهاب كان مضطرب جدا ومتوتر جدا وخايف من نتيجه التصوير ده، فعلى طول بعد ما خلصوا تصوير راحوا قاعه العرض عشان يتفرجوا على النتيجه. محمد عبد الوهاب من الشخصيات التقيله جدا
والموزونة جدا، واللي صعب تاخد من وشه أو ملامحه انطباع هو مش عايز يظهره. فكان قاعد بيتفرج وهو من جواه قلقان لكن مش مبين أي رد فعل. وأول ما انتهت الأغنية الشخص الموزون الهادي ده قام انفجر من السعادة والفرحة وهو بيحضن محمد كريم وسعيد جدا وبيشكره لأن النتيجة كانت أفضل مما توقع بكتير. وأثناء تصوير أغنية ضحيت غرامي اللي كان القسم الأول منها بيستهلك حوالي 80 متر من الشريط، يعني حوالي 3 دقايق، وبعد ما عملوا بروفات وهم بيسجلوا اتفاجئوا بمهندس الصوت بيقول في المايك ستوب، الفيلم خلص. طبعا دي ما كانتش غلطة مهندس الصوت لأن الشريط وقتها كان 100 متر والجزء اللي هيسجلوه من الأغنية كان 80 متر، لكن مع البروفات والحاجات اللي اتسجلت ما خدوش بالهم ان هم تخطوا عدد الامتار المطلوب. فعبد الوهاب لما سمع كلمة ستوب خض وانزعج وقلع البلطو اللي كان بيصور بيه وسابهم ومشي. حاول المنتج يجري وراه ويجيبه بأي طريقة لكن عبد الوهاب ما كانش شايف قدامه لأنه شاف ان اللي حصل ده قطع اندماجه في الغنى والتمثيل. وبعد محاولات شديده وفضلوا يحاولوا يقنعوه انه يرجع يكمل تصوير تاني لكن هو رافض بشده. محمد كريم كان هيتجنن لان فلوس يوم التصوير ده بالفعل اتدفعت واليوم هيروح من غير ما يصوروا. فاخر ما زهق طلب من كل العمال اللي موجودين معاه انهم يطلعوا اوضه محمد عبد الوهاب عشان يقنعوه. سابهم كام دقيقه وقام طالع وراهم وهو منفعل جدا وعمال يزعق دي مش اصول، مهندس الصوت ده مش فاهم شغله، استوديو فوضى، عبد الوهاب عنده حق، ده دم ولحم يا ناس، بيغني باعصابه، ناس حمير صحيح، الفيلم خلص ليه ما عملوش حسابهم، له حق عبد الوهاب. وفضل يزعق وهو غضبان ومش شايف قدامه لحد ما عبد الوهاب بنفسه قام جري عليه كده وبدا يهديه، قال له خلاص يا استاذ كريم اهدى بس هنحاول نحل المشكله وانا ربع ساعه كده ههدى بس وابقى انزل احاول اصور تاني. طبعا محمد كريم كان بيمثل كل اللي بيحصل ده وهو لا متعصب ولا حاجه لان مهندس الصوت اصلا ما كانش غلطان. وفعلا رجع عبد الوهاب وكملوا تصوير، لكن لحد ما هيتفرج على الاغنيه في النهايه برضو عبد الوهاب هيفضل مش مقتنع ان الاغنيه اتصورت بشكل جيد. وبعد ما خلصوا تصوير الفيلم بالكامل سافر عبد الوهاب هو وفرقته لبرلين عشان يسجلوا اغاني الفيلم على اسطوانات. في الوقت ده محمد كريم كان بيمنتج الفيلم في استوديو توبس، وبعد ما بيخلص كان بيخرج بالليل بيحاول يشوف باقي المخرجين اللي بيصوروا في البلاتوهات اللي جنبه بيعملوا ايه. كان عنده فضول انه يتعلم من ثقافات مختلفه. ومن اشهر المخرجين اللي كانوا بيصوروا معاه في نفس الوقت ده المخرج الفرنسي جاك فيدير والمخرج الالماني بابست. لكن عشان هو مخرج وفاهم ان مفيش مخرج تاني بيرحب باي غرباء في الاستوديو او في البلاتو اللي بيصور فيه، فما كانش يجرؤ انه يقتحم او يدخل وهم بيصوروا عشان يتفرج على التصوير. فكان بيستنى بالليل انه يخرج يتمشى حوالين البلاتو ويتعرف على الحارس اللي بيحرس المكان. ويوم ورا التاني ضربوا صحوبيه مع بعض والحارس بدا يدخله البلاتوهات دي عشان يتفرج على الديكورات ويشوف بيعملوا ايه. محمد كريم بيقول انه في الوقت القصير ده اتعلم كتير جدا عن صناعه الديكورات بدون استاذ. وبعد ايام رجع محمد عبد الوهاب من برلين واول حاجه عملها انه راح لكريم جري وقال له انا سجلت اغنيه جديده في برلين اسمها جفنه علم الغزل، وهي من اشعار بشارة الخوري ولحنها على نغمات الرومبا. قال له انا يهمني جدا انك تدخلي الاغنيه دي في الفيلم باي شكل لان اللون ده من الموسيقى جديد على مصر وانا متاكد انها هتنجح. محمد كريم رحب بالفكره على طول ولقى لها مكان مناسب فعلا، لكن المشكله اللي واجهتهم هي في تسجيل الاغنيه مره تانية لان الموسيقيين بعد ما خلصوا تسجيل في برلين رجعوا على مصر تاني وهم مش هيقدروا يسجلوا الاغنيه في الاستوديو من غير عازفين. محمد عبد الوهاب اكتئب وفضل فتره قاعد ساكت عمال يفكر ودماغه بتودي وبتجي. هو مصمم تماما ان الاغنيه دي لازم تتسجل في الفيلم لحد ما عقله هداه لفكره هتبقى ثوريه حرفيا في الوقت ده، فكره البلاي باك اللي احنا نعرفها النهارده. محمد عبد الوهاب كان قاعد وسط المجموعه محمد كريم والمنتج وكل الناس وفجاه لقوه قال بصوت عالي لقيتها. محمد كريم قال له لقيت ايه؟ قال له انا عندي فكره تخلينا نسجل الاغنيه من غير ما نبعت نجيب العازفين من مصر. فقال له ايه الفكره؟ قال له ان انت هتاخد الاسطوانه بتاعه الاغنيه وتحطها على المذيوله وتشغلها وانا بغني وبكده تكون اتسجلت معايا. فمحمد كريم حاول يشرح له ان اللي هو بيقوله ده عمليا مش هينفع لان وقتها الصوت مش هيتسنك مع الصوره واي فريم هيفرق ما بين
الصوت والصوره الفيلم كله باظ. لكن محمد عبد الوهاب برضه كان مصمم وقال له طب بقول لك ايه، هات مهندس الصوت وانا هشرح له وجهه نظري يمكن يوافق. فراحوا جابوا مهندس الصوت اللي اسمه ليبلان، وبعد مناقشه طويله كان رايه من راي محمد كريم ان الفكره دي هتفشل لا محاله. لكن برضه محمد عبد الوهاب صمم ان هم يجربوا الطريقه دي حتى لو هتفشل. وعشان هم كانوا هيصوروا في الجناين اللي في استوديو توبس بره، اضطروا يخرجوا الموفيولا من اوضه المونتاج للجنينه بره. فالفنيين لما شافوهم ما فهموش هم بيعملوا ايه، ولما شرحوا لهم اللي هيحصل قعدوا يضحكوا. فعلا سجلوا الاغنيه وراحوا عشان يتفرجوا على النتيجه. الكل على اعصابه وخصوصا محمد عبد الوهاب. مع اول مقطع اشتغل لقوا ان المقطع الاول من الاغنيه جبنه علم الغزل متوافق تماما مع حركه شفايف محمد عبد الوهاب. كله قام نط من الفرح والسعاده اللي حصل ده، معجزه. لكن بمجرد ما المقطع خلص وبدا المقطع ومن العلم ما قتل، كل حاجه كانت بايظه، فاكتئبوا مره تانية. لكن عبد الوهاب كان شايف ان اللي حصل ده فيه نسبه كبيره من الامل لو جربوه تاني، وبالفعل صوروا مره تانية. لكن محمد كريم قال له المره دي انا هصورك من بعيد جدا عشان حركه شفايفك لو مش متسنكه بالظبط مع الاغنيه محدش ياخد باله. وفعلا صوروا الاغنيه ونجحوا ان هم يطلعوا 80% من الاغنيه على الشاشه، ودي كانت نتيجه مرضيه جدا لعبد الوهاب. وبمجرد ما رجعوا مصر وبداوا يعملوا الدعايه للفيلم واغاني عبد الوهاب بدات تتذاع في الاذاعات، ومصر كلها اتحولت للورده البيضاء. اي حد عنده منتج عايزه ينجح بيسميه الورده البيضاء، حانوتي بيفتح بيسميه الورده البيضاء، فندق بيفتح الورده البيضاء، مكواجي الورده البيضاء. الورده البيضاء بقت كل حاجه في مصر. يعني الموضوع ده مش من دلوقتي. وعبد الوهاب نفسه بيقول ان كان بيجيله عروض من مصانع غزل ونسيج عايزين ياخدوا الاسم، وكمان عروض من مصانع برفانات في الوقت اللي كان مقرر ان الفيلم يتعرض فيه. في شهر ديسمبر 1933 كان في حركه سياسيه في مصر بينظمها شباب كتير، حركه لمقاطعه كل ما هو اجنبي، ومن ضمنهم طبعا سينما رويال اللي هيتعرض فيها الفيلم. فكان الشباب دول يدخلوا يحطوا ازايز غاز الكلور في السينما لحد ما ريحه معفنه تطلع وتضايق الناس فيضطروا يخرجوا بره السينما. البوليس وقتها قبض على شباب كتير جدا منهم، لكن الموضوع كان بيكبر يوم بعد التاني. وقتها طبعا المعركه انتقلت للصحافه، ففي اللي كان مؤيد وفي اللي كان معارض. من الناس المعارضين للحركه دي كتب الصاوي مقال في الاهرام بيقول ان السينمات المصريه اشبه بالاسطبل، وانه ما بيأيدش دعوات المقاطعه للسينمات الاجنبيه. وردت عليه مجله الصرخه ان الاسطبل المصري خير من افخم القصور الاجنبيه. وفي وسط كل الحمله دي خرجت سينما رويال باعلان عن عرض فيلم الورده البيضاء، وكتبوا فيه انت مصري ومصريون هم الذين اخرجوا لك كل ما تشاهده، ففاخر بمصريتك وشاهد فيلم الورده البيضاء بسينما رويال ابتداء من يوم 4 ديسمبر سنه 1933. لكن عشان المشكله ما تتفاقمش اتدخل الكبار في البلد وحاولوا يلموا الموضوع عشان ما تحصلش فتنه كبيره في موضوع مقاطعه المنتجات الاجنبيه، وطلبوا من سينما رويال انهم يسمحوا لسينما مصريه تانية انها تعرض الفيلم بدايه من الاسبوع التاني. وغصب عنهم عشان كانوا شايفين ان الموضوع بيكبر كل يوم اضطروا ان هم يوافقوا على عرض الفيلم في سينما فؤاد المصريه. الفيلم ده كان بيبيض للسينما المصريه ذهب حرفيا، نجاح منقطع النظير، وايرادات الفيلم في الوقت ده تخطت ال250,000,000 جنيه. ومحمد عبد الوهاب بيقول ان الفيلم ده كان سبب لتقديمه كفتى احلام لكل البنات. كمان الشباب كانت بتقلده في طريقه لبسه، في عوجه الطربوش اللي كان عامله في الفيلم، طريقه مشيه، طريقه كلامه. لكن وسط كل النجاح والالتفات الجماهيري اللي حصل على الفيلم كانت مشيخة الازهر عندها اعتراض كبير جدا على مشهد القبلة اللي حصل بين محمد عبد الوهاب وسميرة خلوصي، وقدموا شكوى لإدارة الأمن العام اللي كانت مشرفة في الوقت ده على الرقابة. وكانت المشكلة من وجهة نظرهم إن مشهد القبلة ده كان محمد عبد الوهاب لابس فيه الطربوش، وده رمز وطني كبير، فكانوا شايفين إن دي إهانة للرمز الوطني. أتمنى الحلقة تكون عجبتكم، وما تنسوش تدعمونا بلايك وبشير وكومنت وأي حاجة تقدروا تدعمونا بيها من الحاجات الحلوة دي، واستنونا في حلقة جديدة من سلسلة السينما والحلم. كان معاكم نادر سيف الدين.